نلتقي من جديد أصدقائي بعد فترة من التسجيلات المسبقة التي كانت ترسل لكم. درسنا اليوم حذف الأسطر الفارغة من هذا الجدول. لنفترض أنه لدينا هذا الجدول، نلاحظ يوجد سطر رقم 7 فارغ وسطر رقم 4 فارغ، أما هنا الجدول يكون مكتمل وغير فارغ. هذه هي الأسطر البرمجية التي سوف تنفذ المطلوب، ونحن قد توصلنا إلى الصفحة 920 من الكتاب الذي نصممه والذي يحتوي إلى حد الآن 620 معلومة. إذا أحببنا أن نكمل ما شرحناه نذهب إلى التنفيذ مباشرة ونشرح أننا في المتحول A نعطي عدد الأسطر التي يحتويه العمود A، والمتحول B المتغير B نعطيه رقم 2 لأنه سوف يبدأ من السطر الثاني. نلاحظ الحلقة Do تعطي إذا كانت B تساوي A، بما معناه أننا سوف نبدأ من الأسطر إلى أن تتساوى رقم A ورقم B. وهنا يبدأ الإف يتحسس إذا كانت B أخذت الخلية الأولى إذا كانت فارغة، بما معناه أننا هنا سوف نلاحظ أن السطر الثاني غير فارغ، وهنا إذا تحقق الشرط يتم حذف هذا السطر. في هذه الحالة نلاحظ أننا تحقق الشرط ونغير أرقام المتغير B وأرقام متغير A. إذا لم يتحقق الشرط نزيد رقم للمتغير A لكي نكمل الأسطر الباقية إلى أن نتوصل إلى آخر سطر من الجدول. لنأخذ البرنامج عمليا. نلاحظ أننا عندما ندرج سطر فارغ ونطلب التنفيذ، هذا التنفيذ سوف يتمم ما نحن تحدثنا عليه. عند التنفيذ نلاحظ تم اختفاء السطر الفارغ. لنجرب مرة أخرى ونلاحظ التغييرات التي تتم خطوة في خطوة في هذا البرنامج. ونعطي الميزة لنعرف الأرقام التي تؤخذ. نلاحظ أن هنا A أخذت الرقم 10 والB أخذت رقم 2، وهنا الحلقة تتحسس. الآن لم تتحقق الحلقة لأننا الآن موجودين في السطر الثاني. الآن تعود الحلقة وتأخذ الخلية. السطر الثالث لم تتحسس، السطر الرابع إنها سوف تتحسس في السطر الخامس. نلاحظ لأننا لا تحتوي على بيانات، ويتم الآن حذف السطر وتغيير المتغير. الآن سوف نلاحظ أن المتغير A والمتغير B يتغير الأرقام إلى أن نصل إلى نفس الرقم، وعندما نصل إلى نفس الرقم الآن تنتهي البرمجة. نلتقي في درس جديد ومعلومة جديدة غدا إن شاء الله.